بدي اشتري لي كاميرا. مثل ما بتعرفوا مدينة كفر زيتة هي نسبة كبيرة فيها مدمر، أغلب سكانها نازحين، فلنساعد هدول الأطفال اللي بقيوا متوزعين بأغلب الأحياء بدون كثافة، بدون إنه يكون في مظاهر للعيد وألعاب أطفال. نحن جينا هون لحتى نجمعهم، نلعب ونفرح معهم، ونوزع لهم هدايا رمزية، ألعاب وغيرها، لنرجع للعيد بهجته، لأنه برغم كل شيء، كل الدمار، كل القصف اللي تعرضنا له، بدنا نفرح بالعيد وبدنا نكون سعيدين، لأنه العيد للأطفال بالدرجة الأولى.